انا دلوقتي عايز ابني على ارض زراعيه، بس الشروط اللي اتكلمنا عنها قبل كده مش متوفره معايا. طيب ركز بقى معايا كده، علشان الدوله عملت شويه استثناءات. لو انت هتعمل المشاريع دي ساعتها ممكن يحق لك ان انت تبني. اول حاجه لو هتعمل مشروع ذو منفعه عامه. تاني حاجه لو هتعمل مشروع يكون بيخدم الانتاج الزراعي او الانتاج الحيواني. لو هتعمل يعني مزرعه سمك، مزرعه دواجن، مزرعه مواشي، وهكذا. لكن لو هتعمل بنزينه لا، ده ملوش علاقه. تالت حاجة لو انت ما عندكش مسكن وعايز، ممكن ساعتها لو معاك 5 فدادين ممكن تبني عليها من 100 متر ل 250 متر. وطبعا ناخد بالنا من حاجة، انا دلوقتي لازم بقدم الطلب بتاعي كده كده بيعدي على اللي هو وزارة الزراعة، وزير الزراعة لازم يمضي على الطلب ده. وبتيجي لجنة معاك تعاين الارض. وبعد كده بقى بيروح للجهة المختصة وبيعدي على اللي هو رئيس الوزراء، ولازم يجيلك طلب يعني بالموافقة بالبناء. بعد ما بتاخد الطلب ده تبدأ بقى في إجراءات الرخصة بتاعتك. احنا بنعمل كل الكلام ده علشان تضمن حقك في البناء، علشان طبعا ما يبقاش مخالفة وهكذا.